بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. المحاضرة الثانية من محاضرات Community Pharmacy و Clinical Pharmacy 1 اللي هي Respiratory Tract Condition الكف. مثل ما شرحنا اللي حضروا المحاضرة قلنا الكف هو عبارة عن ريفلكس أكشن، يعني يجي كإجراء دفاعي للجسم. يعني مثل ما نشوف انه مرات مثل اذا فد دخان تركيزه قوي، او فد مثلا مرات واحد ياكل شي ويغص بيه، نشوف احنا كرفلكس للجسم هو راح يصير عنده كف. وحقيقة لذلك احنا لازم نتعامل وياه بالشكل الصحيح وما ننظر له كديزيز. لا، هو مو ديزيز، هو قلنا رفلكس للجسم، رفلكس اكشن، اجراء دفاعي to remove secretion foreign body مثلا، وهكذا. وعليه يعني يجب انه نتعامل وياه بحكمة وحسب التايب اوف ذا كف. قلنا الشيء المهم بهاي الفقرة انه الماجوريتي اوف ذا كف presenting in the pharmacy هو سببها فيرال. خاف انه نجيبها بالامتحان. سببها هي عبارة عن فيرال انفكشن، يعني مو الرجي ولا كرونيك كوندكشن أو كرونيك برونكايتس. لا، هو السبب الرئيسي حالات الكف اللي هي بريزنتنج بالفارماسي هي انه الفيرال انفكشن. تايبس اوف ذا كف، عندنا انواع الكف، مهمة نعرف كل نوع لانه التعامل راح يكون حسب التايب اوف ذا كف. كل تايب نتعامل وياه بشكل مختلف. البرودكتيف يسموها، او الويت كف او التشيست كف، اللي هي نقول وياها يجي وياها بلغم، الكف اللي يطلع وياها بلغم. دائما البيشنت يقول لك هذا النوع من الكف هي تكون عادة هي فيسيولوجيكالي، يعني ريسبونس للبودي. واحنا هذا مثل ما قلنا الميوكس اللي يطلع والسبيوتم، آه هذا هو مفيد، يعني دا يخلص الجسم من فورين بوديز، مثلا من كولونيز بكتيريا يوز فيروسز وهكذا. فدائما العلاج اللي نعطيه للوايت كف او الويت كف عفوا يكون اكسبكتورنتس، اللي هو يسهل عملية expelling out the mucus secretion. ننتبه بالويت كف الى الشيء عندنا المهم هو الكلر اوف سبيوتوم. الكلر اذا كان في سبيشال كلر مثل ما قلنا اليلو مثلا او مثلا ريستي، هاي هنا دائما نحاول نسوي ريفيرال لانه نتوقع هاي صار فد كومبليكيشن معين ادى الى تغير اللون. النوع الثاني من الكف هو الدراي كف او النن برودكتيف من اسمها، يعني هي القحة الجافة اللي ما يطلع وياها اي ميوكس. هنا يعني يفسروها انه هاي ما بيها فد فيسيولوجيكال بيربس معين، ولهذا احنا نحاول نوقف هذا النوع من الكف، وبالتالي نسوي ريليفينج للبيشنت للسيمتوم. فننطيها لذلك كف سبرسنت ننطي او انتي توسف. اكو فد نوع احنا قلنا هذا شوية محير، يعني لا هو دراي ولا هو ويت كف. يعني البيشنت يقول لك انا كف موجودة بس مدى يطلع الديسبيوتم او ميوكس، بس احس اكو فد شي، يعني فد شي بصدري، يعني احس سوائل محبوسة او احس ميوكس موجود بالصدر بالتشيست. هنا القرار انه نتعامل وياها كبرودكتيف، يعني ننطيها اكسبكتورنت او ميوكوليتيك، نتعامل وياها كبرودكتيف. ومثل ما قلنا هي اكثر شيء هاي النوع ممكن نشوفه بالسموكرز المدخرين، ودائما اللي يكون الافضل لها اوف تشويس هو علاج السلفودين او اللي هو برومو فيكسين. بيشنت اسسمنت اوف كف، شلون نسوي اسسمنت للبيشنت يجينا وذ كف؟ مثل ما احنا خلينا نفتهم الكف، قلنا هي ريفلكس للجسم، هي سيلف ليميتنج، يعني ماكو كف تستمر فترات طويلة المفروض اذا كان هو السبب اللي هو قلنا كومن فيرال انفكشن. هي الدورة الكاملة ممكن يعني باقصى ما يمكن هو 2 ويكس، اسبوعين، والمفروض بعدها يصير ريليفنج للكف.
لكن الكف اللي هي تكون long duration مستمرة لفترات طويلة، يعني شهر أكثر، هاي المفروض يكون نسوي لها referred to the doctor. أيضا النيتشر اوف ذا كف قلنا هي مهمة جدا. أول الشيء الأول اللي لازم نحدده شنو نوع الكف، مثل ما قلنا اللي هي دراي أو ويت، لأنه الريسبونس أكيد راح يعتمد على النوع. إذا قلنا الويت كف من نعرف هي ويت كف، يعني هي ويا سبيوتم دا يطلع. هذا الشيء مهم، هو الكلر لازم نعرف اوف ذا سبيوتم. إذا كان هو طبيعي يعني كلير أو وايتش، فهذا معناها ماكو انفكشن، سكندري بكتيريال انفكشن او كومبليكيشن، وبالتالي احنا جو هيد ممكن نعطي او تي سي برودكت. لكن بالعكس اذا كان اكو فد كلر مثل ما قلنا سبيوتوم، فد كلر معين مميز، مثلا بيرولنت جرين يلو او رستي زنجاري، هاي الكلر المعين مرات انديكيت فد كومبليكيشن معين، قد يكون بكتيريال انفكشن، نيومونيا، برونكايتس، او ممكن في حالات معقدة اكثر قد يكون هو بداية لكانسر او غير ذلك. واذا كان مثلا ويا بلاد مثلا هيموبتسيس، راح نشوف بالسلايد القادمة هي قد تكون حالة تي بي، وهنا اكيد لازم ريفيرال. وقلنا ريفيرال لانه بهيج حالات قد الشراب او الكف ما راح يؤدي النتيجة او يسوي ريليفينج او تكون بالفائدة، بل الافضل هو انه نروح نتوجه نعالج الكوز باسرع ما يمكن. التيوبركلوسيس التي بي مثل ما قلنا هو بلد وذ سبيوتم او الهيموبتسيس، هاي تخلينا نشك انه هاي حالة تي بي. واللي تخلينا ممكن نشك اكثر اذا كانت بقية اعراض التي بي هي طالع البيشنت. ومثل ما نعرف هي اعراض التي بي سيفير فيفر، نايت سويتينج يعني قاعد بالليل نشوف فراشه ناقع البيشنت من السويتينج، ويت لوز نزول قوي بالوزن، مثل ما نعرف يعني هو مثل اسمه هو السل الرئوي، بما معناها بالدارجة انه يسل المريض سل، فتشوفه يصير عنده ويت لوز قوي. اذا كل هاي الاعراض اجتمعت ويا الهيموبتسيس اللي هو البلد وذ سبيوتوم، فاحنا نشك انه هاي حالة تي بي، ولازم البيشنت ياخذ الكورسات المعروفة مال علاجات التي بي اللي هي تطول يعني اقل شيء فد 6 اشهر تطول، الريفادين، الاثامبيوتول، بايرازينامايد، والاي ان اتش. يعني القضية مو قضية كف وكف سيرب، لا تحتاج تداخل من يعني انتبايتك وغيرها. وبالتالي هاي لازم يكون القرار هو ريفيرال على مود، وايضا فيرذر انفستيجيشن يسوي لازم البيشنت. نفس النوع الاخر اللي هي قد يكون عندهم كف، هي قد انه سسبكتد اسما. شلون نشك بيهم الاسما؟ عادة يكون النايت تايم كف، يعني اكثر شيء مو all the day او during the day، لا بالنايت فقط، يعني تكون اكثر شيء الكف. تجيك المذر مثلا، هي اكثر شيء طبعا بالتشيلدرن، تجيك تقول لك والله القحة مالته هو اكثر شيء بالليل، وبالنهار طبيعي، او مثلا تقول لك من يلعب ويا اصدقائه بالشارع وكذا، يعني يصير عنده اكسرسايز هم مثل اسم القحة وهكذا. هاي احنا مرات نشك انه هاي حالة اسما، ويعني بعد لازم هو يسوي فحوصات اخرى، يحتاج مثلا سبايرومتري ممكن يسووا له، نوع الاسما او السيفيرتي مال الاسما تتحدد، وعلى ضوءها يتحدد علاج اللي هو قد سابا او مثلا كورتيكوستيرويد وهكذا. فالقضية مهمة هنا، مثل ما كذلك الموضوع هو مو موضوع الكف مو هي المهمة، المهم هو مانجمنت لهاي الحالة اللي عنده اللي هي الكرونيك انفلاماتوري ديزيز. ومثل ما قلنا الاسما هو نوع من انواع اللي هي الفاميلي هايبر سنسيتيفيتي رياكشن، وعليه فاحنا مرات بعض المعلومات هم تفيد انه نشك بالاسما. مثلا من ناخذ الفاميلي هيستوري، ويطلع اكو في الفاميلي هيستوري اكزيما باعتبار هو ايضا انفلاماتوري ديزيز وله علاقه بالفاميلي هايبر سنسيتيفيتي رياكشن، او اكو حاله اسما بالعائله، مثلا والدته او والده او كذا، او اخته ايضا بها اسما، تبدي تتاكد يمكن يتاكد اكثر موضوع الاسما، او حتى هي فيفر اللي هي الحساسيه الموسميه.
إذا كانت الحالة أنه فروثي سبيوتم، كف فروثي يعني رغوي، سبيوتم رغوي دا يطلع وي الكف، أو بريثلسنس أو ديزنيا يعني قصور بالتنفس. آه خصوصا يعني during the bed، يعني شوف البيشنت نايم بالفراش وفجأة يستيقظ من النوم ويظل يسوي كفينج وكف لمدة نص ساعة أكثر، حتى يحاول يفرغ السوائل اللي هي تجمعت على صدره. هاي انه تكون قد حالة هي هارت فيلر ما ينديكيت، باعتبار صار كونجستشن سيفير كونجستشن بسبب الهارت فيلر، انه رجعت السوائل وتجمعت اراوند ذا لنج وسببت له هاي الحالة اللي هي الكف والبريثلسنس والديزنيا. اكثر ممكن نشك بانه هاي حالة هارت فيلر مثلا لما يكون عنده انكل اديمة او تجمع سوائل بالانكل جوينت او حتى بالني جوينت. هاي السولن انكل او السولن ني جوينت قد هي اكثر انديكيتد انه هاي حالة هارت فيلر. والهيستوري ايضا ممكن ناخذ الهيستوري اذا كان مثل البيشنت هو عنده ان كنترول هايبرتنشن او ان كنترول دي ام، هاي ممكن نتوقع انه بدت عنده الهارت فيلر، وهنا اكيد لازم ريفيرال. الحالة الأخرى اللي هي الساينوسايتس، التهاب الجيوب الأنفية، أكيد نعرفها، أو بوست نيزل دريب يسموها. بالساينوسايتس يصير كونجستشن سيفير كونجستشن قوي، كونجستشن طلاب سبب سولن بلاد فيزل يعني متوسعة، وبهذا بسبب السولن وبسبب مور بلاد فلو راح يصير بالمنطقة، فمور ميوكوزال سكريشن تصير، وهاي كلها تؤدينا إلى الكونجستشن. طبعا العلاج مال الكونجستشن هو يعطون سمباثوميمتيك اللي هي الفا 1 تكون بلوكر، فبما انه تسوي لنا الفا 1 بلوكر راح تسوي لنا فازو كونستركشن وتقلل لنا السولن. الساينوسايتس اللي يصير بها بسبب هذا الكونجستشن راح ترجع ريتروباج السوائل، يعني النيزل ديسشارج راح يصير بها فلو بهاد ذا نويز، يعني ترجع على الثروت، فهاي تسوي الروتيشن ويصير عند البيشنت ممكن كف. وهنا بهاي الحالة احنا ما نعطي كف سيرب حقيقة، المفروض احنا نجي نعالج الساينوسايتس كأن نعطيه مثل ديكونجستشن، ممكن يحتاج انتبايتيك او حتى ممكن يحتاج سيرجيكال انترفنشن. فشلون يمكن احنا نشك بحالة البوست نيزل دريب او الساينوسايتس؟ ايضا واحدة من العلامات اللي هي يقول لك البيشنت swallowing mucus، يعني تشوفه يبلع بريجه هواي، او مثلا frequent clearing، تشوفه عفوا يبصق بكثرة يعني اكثر من اللازم، فهاي نشك انه هذا البيشنت هو ممكن عنده التهاب الجيوب او الساينوسايتس. ايضا ممكن الهدك طبعا يصير بالفرونتال اوف ذا هيد، في مقدمة بالجبهة مقدمة الرأس، واكثر شيء من يصير في ريكمبنت بوزيشن او من يصير لاينج داون، شلون مثلا يسجد تشوف الألم يصير قوي كلش بهذه المنطقة. أيضا هاي ممكن تخلينا نشك بحالة الساينوسايتس أو التهاب الجيوب الأنفية، وأيضا تستوجب الحالة ريفيرال. أيضا ننتبه إلى بعض الحالات، مثلا إذا كان عنده تشيست بين، هاي أيضا ريفيرال. تشيست بين هو قد يكون مثل ما قلنا هارت ديزيز ام اي او هارت فيلر، او شورتنس اوف بريث، ديزنيا ايضا ممكن اسما، ممكن هارت فيلر، ويزنج with the cuff، صفير. هذا الويزنج ايضا قد indicated انه هاي حالة اسما. هوبينج كف او السعال الديكي هذا يستوجب ريفيرال، وهكذا. حالة الكروب نسميها احنا او الخناق، هذا ايضا هو فيرال انفكشن سبب تايب 1 بارا انفلونزيا، اكثر شيء اكو غير نوع من الفيروسات بس هذا اكثر واحد. هذا الكروب هو يصير اكثر شيء بالتشيلدرن، واكو فاكسينيشن معين ضمن حلقة ضمن سلسلة اللقاحات اللي ياخذوها الاطفال، هو لقاح ضد الخناق او الكروب. هذا شلون نشك بالحالة انه النوع تايب اوف ذا كاف او النيتشر اوف ذا كاف، طبيعة القحة هي تكون مختلفة تماما، يعني يوصف سترايدر يوصفوها انه سترايدر يعني نوزي انسبيريشن، التنفس مالته مو طبيعي مو هادئ، اكو ضوضاء، اكو خربطة، اكو اصوات غير طبيعية جاي،
مثل ما عرضناها بالمحاضرة وسمعتوها. أو مثلا هارش، تكون القحة قوية جدا، شلون يقولون تشلع الصدر شلع. أو باركينج، يعني باركينج الصوت اللي هو صوت الدوغ، يعني نباح الكلب يعني. فتشوف لذلك هي تخوف يعني بين قوسين. من نسمع للقحة، هي مو قحة اعتيادية المعروفة، لا تختلف. باروكسيزمال يعني تكون، يعني شلون باروكسيزمال، نوبات، تجي نوبات. تشوف فترة يمر بحالة تنفس طبيعية هادئة، فجأة تبدأ عنده النوبة. تشوف يصير عنده هذا السترايدل، أو يصير عنده الباركينج كف. هاي الحالة هي حالة كروب، هاي تتطلب أيضا ريفيرال. النوع الآخر هو الكف اللي يصير فقط خلال الريكومبت بوزيشن أو السيوباين أو لاينج داون، من مثلا يستلقي الشخص. فتشوف هاي الحالة سببها هي الجيرد طبعا أكثر شيء، أو الهارت بيرن. الأسيديتي راح تبدي تصعد على التشيست، وممكن تسوي لنا للتراكيا أو للبرونكاي الروتيشن ويصير الكف. هنا الحالة ما تتعالج هاي أيضا بالكف سيرب حالة الجيرد، لا احنا نعالج السبب اللي هي الجيرد. فهنا البيشنت يفضل ياخذ العلاجات اللي هي للجيرد، مثلا اشتور ريسبتور انتاجونست مثل الزنتاك، او حتى ممكن البي بي اي اللي هو بروتون بومب انهبيتر. مثل ما قلنا حالة الكروب هذا للاطلاع. تشوف اللي يريد معلومات عن هاي الحالة، هي فيرال انفكشن، وهاي السيمتوم اللي دائما تطلع للبيشنت اكثر شيء بالتشيلدرن تصير. ونشوف العلاج مالها انه قد هو يحتاج اكسجين ثيرابي، يعني هذا امرجنسي ثيرابي. تشوف هذا ممكن ساتوريتد اكسجين يكون نازل عندهم، ممكن ابنفرين. ما شفنا كف سيرب، اذا هي القضية تتطلب سبيشال العفو مانجمنت. هاي اللي يحب يسمع هاي القحة الخاصة بالكروب. هاي هسه طبيعي تقريبا النفس، بس قبلها كان سترايدر. وأكثر شي من 6 أشهر إلى 6 سنوات طبعا هي حالة الكروب. هاي هسه سترايدر رجع، اللي هو قلنا نوزي انسبيريشن، ضوضاء أثناء التنفس. هاي باركينج كف. نكتفي. السموكينج، بالنسبة للسموكينج بها أيضا ملاحظة مهمة. قلنا السموكينج بها حالتين. الحالة الأولى هي حالة كف عادية، يعني فايرال انفكشن، هو صح سموكرز بس صار عنده فايرال انفكشن وبدت عنده كف. نجي لطبيعة الكف، طبيعة كأي حالة يعني اللي يصير عند الناس الاعتياديين. تشوف مثلا الكلير، السبيوتم يكون وايتش أو كلير طبيعي، متقحة مثلا صار له فد 3 أيام 4، قبلها هو ما عنده شيء. هاي هنا ما كفد مشكلة، احنا نقدر ريكومند تريتمنت او الاو تي سي برودكت الموجودة. بس الحالة الأخرى للسموكرز هي من نتوقع هي برون تو كرن يعني كرونيك كونديشن معين. يعني مثلا من يقول لك السموكرز والله يعني كانت تصير عندي قحة مثلا بالليل أو من ندخن بكثرة، بس هالمرة شو القحة صارت مور برودكتيف، يعني دا يطلع سبيوتم أكثر من اللازم، أو حتى الفريكونسي مالتها أكثر. يعني بدت خلال اليوم كامل أنا تكون عندي هاي الكف موجودة. أو مثلا different sound، أو مثلا nature of the sputum، يقول لك السبيوتم بدأ يختلف، يصير مور بلاك، أو مثلا ريستي. هنا هاي الحالة هي تستوجب ريفيرال، لأنه نتوقع هذا يمكن السموكرز قد دخل لنا بالكومبليكيشن المعروفة مال السموكينج اللي هي السي او بي دي، ممكن اللي هي تشمل كرونيك برونكايتس او انفيزيما، او حتى ممكن لا سامح الله هو يكون بداية اللين كانسر. وبهذا المفروض هو يكون بهيج حالة بهيج وصف، هاي المفروض يكون ريفيرال، على مود يحتاج further investigation، يحتاج فحوصات أخرى وتداخلات أخرى. الكف مثل ما قلنا هي ممكن تكون سايد افكت
أو العفو ننتبه لموضوع الفيلد ميديكيشن. إذا كانت فيلد ميديكيشن يعني هذا ريفيرال، ومثل ما قلنا الفيلد ميديكيشن يعني البيشنت مثلا عنده ويت كف وهو دا ياخذ اكسبكترنت واجا وقال ما فادني، انا صار لي اسبوع الى 10 ايام جاي اخذ بهذا الاكسبكترنت ما جاي يفيد. فهنا احنا ما يصير نجرب عليه تعال هذا الشراب ما يفيدك، هذا مو اصلي، خلنا نعطيك شراب اصلي، هذا مو صحيح. بما انه هو ماخذ علاج صحيح للحالة اللي هي مثلا ويت كف وماخذ له اكسبكترنت وما فاده، احنا ما نخلي البيشنت او نسوي حقل تجارب، لانه هذا قد يأخره يضيع علينا وقت، هو قد يحتاج انفستيجيشن سريع، وبهذا احنا ما من حقنا نجرب على البيشنت، والمفروض يكون الريفيرال هو القرار الصحيح. ونحاول نميز الفيلد ميديكيشن عن الفولس ميديكيشن. مثلا هو ويت كف دا ياخذ انتي هذا ما يعتبر فيلد ميديكيشن، لانه دا ياخذ العلاج الغلط الغير مناسب للحالة، وهذا احنا بهاي الحالة مو واجب نسوي ريفيرال، لا المفروض نصحح نوقف الانتيتوسف ونعطيه اكسبكترن. فننتبه ونميز هاي الحالة الفولس عن الفيلد ميديكيشن. patient preference ايضا او preferability او satisfaction مهم. لازم احنا يعني البيشنت اذا كان يفضل فد شراب معين، مثلا ويت كف عنده ويفضل له السامرين متعود عليه من فترة طويلة، احنا خلاص نمشي ورا تفضيله مدام هو مختار علاج صحيح وما بيه مشكلة. قلنا الكف تجينا مرات هي كسايد افكت على علاجات معينة، واشهرها هي علاجات الضغط انتي هايبرتنسيف ايجنت، الاي سي انهبيتر، الكابتوبريل والليسينوبريل والانالبريل، اللي قلنا يصير انه ممكن في نسبة 10% ذاكرين، بس احنا عندنا مصادر اخرى تذكر انه ممكن 20% من المرضى اللي ياخذون اي سي انهبيتر يصير عندهم دراي كف. وبهاي الحالة احنا يعني مو صحيح نتعامل وياها كحالة دراي كف وريكومند تريتمنت. لو انطينا افضل شرابات العالم للبيشنت هي ما راح تفيده، ما دام السبب هو هذا العلاج اللي ياخذه دا يسبب عنده دراي كف، اللي هي سببها طبعا البريديكاينين اكوميليشن اللي يسبب هذا العلاجات، فما راح يفيده اي شراب، ومو صحيح انه ننطيه كف سيرب للبيشنت. الصحيح هو انه يسوي ديسكونتينويشن، يوقف ستوب هذا النوع من العلاجات الضغط وياخذ الترناتيف. فاحنا مو من حقنا نوقف احنا العلاج، لازم اكيد نسوي، خاف يجينا بالامتحان، الصحيح هو نسوي ريفيرال احنا فيزيشن يعني ريفيرال للطبيب. بس ممكن الطبيب يسألك يعني يقول لك اوكي عاشت ايدك انت شخص السبب الدراي كف صحيح، كان تشخيصك وشكك صحيح، السبب هو علاجات الضغط او الانتي هايبرتنسيف، تقدر سجشن يعني تقترح لي كالترناتيف. هذا ممكن ايضا احنا نسألكم عليه ايضا بالامتحان. طبعا الالترناتيف لازم احنا نعرفه انه المجموعة الاخرى اللي لا سوى اي سي انهبيتر سوى دراي كف، المجموعة الاخرى اللي نقدر نعطيها هي الانجيوتنسين 2 ريسبتور بلوكر او الاربس، اللي هن الفالزارتان اللي هو الدايوفان لوزارتان، او حتى الكانديزارتان اللي هو الاتيكان. العلاج الاخر اللي قلنا ممكن يسوي دراي كف هو الاميدارون او الكوردارون اللي هو للارثمية. هذا يختصر لنا حالات الريفيرال، يعني يفيدكم حقيقة انه مرات تسوي فوكسينج، حاول تستذكره مثلا بالامتحانات او من خلال اذا جاك سؤال كيس. قلنا مثلا duration، قلنا الكلر اوف ذا سبيوتم، اذا اكو وحدة من هاي السيمتوم chest pain shortness of breath wheezing hopping cough croup nocturnal cough يعني night time cough، هاي ممكن اسماء وهكذا. treatment time scale قلنا هاي الفقرة مهمة، احنا بنسوي ريكومنديشن لشراب معين ما يصير يعني نبقى ساكتين، لانه البيشنت قد ما يفتهم الحالة، ممكن يبقى مدى الحياة على هذا السيرب اللي انت اعطيته اياه، خصوصا اذا ارتاح عليه.
أو شاف فائدة أو سوى مثلا عنده سيديشن وارتياح، وهو كان عنده قلق بالنوم مالته، يستحسنه وممكن يفكر انه يبقى عليه دوم. هذا مو صحيح. فلازم من نصرف الشراب نقول له المدة اللي يبقى عليها اللي هي 7 إلى 10 أيام. لازم بعدها لازم يوقف الشراب، ونحاول نعطيه ملاحظات انه الاستمرار عليه مو صحيح ويعتبر سلبي، وقد يسوي عنده مضار يعني جسيمة. وإذا ما فاد خلال هاي المدة، يعني احنا ما يجينا قلنا اتفقنا نجرب شراب ثاني، لا، هنا لازم ريفيرال بعد. مرة واحدة احنا نجرب وياه، وبعدها ريفيرال قد يحتاج further investigations. هسه كمانجمنت للكف، اول شيء نون دراج ميجرز اللي هي نعتبرها ما تصنف كادوية، ديمولسنت او اللي معروفة عندنا الهارد كانديز، لوزنجز، ستريبسلز اللي هو اشهر واحد عندنا بالصيدليات، ستريبسلز اللي هو حبوب المص، اكيد شايفينها كنا، اللي عادة هي بيها هوني، تجي ليمون، جليسرول، مرات يخلون حتى ليدوكاين وياها كلوكال انستاتيك، او حتى منثول، لانه هاي تنطى مو بس للكف، ايضا للكولد فلو، فممكن نشوف هاي الكونتين. هاي الديمولسنت هي سيف اوبشن يعتبر، يعني فد خيارات امينه، ممكن ريكومند بالتشيلدرين سيفلي تصرف، او حتى بالبريجننسي ممكن اذا عندنا نقدر ننطيه اياه. التو تايب اوف ذا كاف ممكن انه تفيد، سواء كانت برودكتيف او نون برودكتيف كاف. عندنا بالاطفال حقيقه انه الاطفال باعتبار هي هارد كانديز، فنخاف يصير عندهم تشوكينج، فاكو خيارات موفرين انه سيرابات موجوده، مثلا جليسيرول موجود عندنا بالصيدليات، جليسيرول سيرب بشكل سيرب، هذا يشتغل لوكالي، يسوي سوثينج ويخفف لنا الروتيشن، او ممكن مثل يعني يشتغل هو مثل حبوب المص اللي هي شغلها يسوي كوتينج للتراكيا او للثروت، وبالتالي ريليف الروتيشن. النصيحة الأخرى اللي هي تعتبر من دراج ميجر، قلنا ننصح البيشنت زيادة الفلويد انتيك إلى حوالي 2 لتر باليوم. هذا الفلويد انتيك أيضا شغله سهل ويخفف لنا الميوكس أو السبيوتم، وبالتالي يسهل عملية الكريرنج، أيضا يكون به فائدة. النون بريسكريبشن ميديكيشن او ذن هن الاو تي سي اللي احنا نعطيه للكف، قلنا اول شيء المهم انه لازم نحدد التايب اوف ذا كف حتى اختار الشيء المناسب. اذا كانت دراي كف، قلنا احنا الدراي كف نعطيها كف سبرسنت، او نحاول نسوي ستوب للكف، او الانتي توسف الموجودة عندنا، او الكف سبرسنت. طبعا احنا عادة ما راح نشوف ذني واحدهن، يعني بالكف سيراب او بالكف برودكت راح نشوف كومبونيشن، يعني مجموعة او ميكسينج. بس احنا بما انه نعالج دراي كف، اذا نأكد على المين انجريدينت او السبيسيفيك انجريدينت اللي هي للانتي توسف، تشتغل كانتي توسف. فنشوف احنا اما كودايين او فول كودايين او ديكستروميثورفان. احنا نقول الافضل هو الديكستروميثورفين. ليش الديكستروميثورفين افضل؟ لانه بالثيرابيوتيك دوزز هو سيف، يعني جدا سيف، انه لا يسوي لنا ديبندنس او ادكشن، ومو سيديتنج، ما يسوي سيديشن، وما يسوي كونستيبيشن اذا قارنه ويا الكودايين اللي يسوي ذولا كلهن، ومور سيف اذا البيشنت اخذ اكسترا دوز او استخدم ابيوز، يعني سيف اكثر من الكودايين. بينما الكودايين اذا استخدم ابيوز او اخذ اكسترا دوز هو قد يكون توكسيس كلش، توكسيسيتي عالية مالته، او ممكن يسوي ديث، ريسبيراتوري فيلر، وديث للبيشنت. لهذا احنا نقول الديكستروميثورفين هو مفضل او الافضل او more preferred one among antitussives. الكوداين لذلك على هاي المشاكل اللي ذكرناها به هو يعني نت ريكومندد، خصوصا اذا عندنا البيشنت مثلا عنده ازمة، جماعة الاسمى ذولا ابدا ما ننطيهم اي كف سيرب او كف برودكت
بالكودايين. الكودايين مثل ما نعرف هو برودرج يتحول بتأثير انزيم، واحد من انزيمات الكبد الهيباتيك انزيمز، او السيتوكروم بي انزيم اللي هو 2D6. هذا يكظن الكودايين يحوله الى مورفين. لذلك الناس اللي هم الترا رابيد ميتابولايزر اللي يكون عندهم هذا الفونكشن مالته كلش عالي الانزيم، يعني عندهم فد طفرة فد ميوتيشن معين بحيث سوت هذا كلش فعال عندهم هذا الانزيم، لذلك ذولا ابدا المفروض ما ياخذون كودايين، خصوصا اذا كانوا بالتشيلدرن هم، لان هذا الكودايين راح يتحول بسرعة الى مورفين، ويصير مورفين اكيوميليشن بوقت قصير، ومن يصير مورفين اكيوميليشن راح يسوي لنا ريسبيراتوري فيلر او سيركولاتوري فيلر، وبالتالي يكون خطر. لهذا الاف دي اي قالوا ممنوع، اخذوها يعني شلون احتياط، من باب الاحتياط قالوا خلص بعد انه الكودايين هو not recommended للناس اللي هم اقل من عمر او younger than 18 years. انتبه لهاي الملاحظة. هاي الجرعة اللي هي الديكستروميثورفين اللي موجودة بالادلت دوز طبعا 15 ملغرام، هاي بالخمسة سي نشوفها. وايضا الدايفين هايدرامين، هنا الدايفين هايدرامين هو السيديتنج انتي هيستامين، الالرمين او حتى الكلورفينرامين اللي هو الهستادين. هاي السيديتنج انتي هيستامين هنا تشتغل كانتي توسف او ككف سبرسنت، صحية للالرجي اكثر شيء ذني الادوية، بس شافوا بالذات السيديتنج انتي هيستامين. مثل ما نعرف الانتي هيستامين هي نوعين، عندنا السيديتنج اللي هو الارمين وجماعته، والنون سيديتنج اللي انه ما يدوخن، الاشهر واحد هو اللوراتيدين. بالكف برودكت يعني كف بريبريشن اللي موجودة دائما نشوف اللي موجود هو السيديتنج انتيستامين، اما دايفين هايدرامين او كلورفينرامين باعتبار هن فقط اللي عندهن انتيتوسيف افكت، ما نشوف موجودة او دور للنون سيديتنج بالكف سيربس. هسه النوع الاخر من الكف اللي هي قلنا الويت كف او التشيست كف، قلنا هاي هي فيسيولوجيكال ريسبونس، واحنا نحاول ما نوقفها هاي الكف لانه نشوف بها فائده، هي تسوي مثل ما قلت كليرنج للميوكاس، تسوي كليرنج مثلا للفيروس او للفورين بوديز وهكذا. فالعلاجات اللي يعطوها اياها هي اكسبكترنت وميوكوليتيك، تسهل هاي العمليه. الاكسبكترنت هي تزيد الويت يعني الووتر كونتنت مال الميوكاس، دا تحفز تسوي ستيميوليشن للميوكوسيلياري حركة الأهداب اللي موجودة، وبالتالي تسهل عملية الاكسبيلينج اوت. الأنواع اللي موجودة مال الاكسبكترنت أشهر واحد هو الجليسراي جوايكوليت أو اللي يسمونه جوافينيسين باليو اس اي. هذا هو الاونلي اف دي اي ابروفد، مو معناها مثل ما قلنا بالمحاضرة، مو معناها هو ماكو اذر يعني او تي سي اكسبكترنت، لا موجوده، نشوفها بشرابات القحه، مثلا نشوف الامونيوم كلورايد، نشوف الصوديوم ستريت، حتى ممكن ستايل سيستين كاو تي سي اكسبكترنت. لكن من ذولا كلهم among them يعني الوحيد اللي هو عنده اف دي اي ابروفال هو جليسرايل جوايكوليت. وقلنا الاف دي اي ابروفال هو مو شيء سهل، شيء مهم، باعتبار هو اندرس بشكل صحيح، السيفتي مالته اوكي، الافكتفنس وهكذا. فلهذا نقدر نقول هو البريفيرد ون، باعتبار هو المحصل او تي سي او العفو المحصل الاف دي اي ابروفال. العلاج الاخر اللي هو ميوكوليتيك، هذا البروموهكسين او المشهور الى السلفودين، مشهور بالصيدليات. هذا ايضا هو يجي يسوي لنا لوزنج للميوكس من خلال بريك داون، يعني يسوي بريك داون لمادة السبيوتم والميوكس للأواصر، وبالتالي يخليها مور لوز، ويسهل عملية نفس وكذلك يسهل عملية الاكسبيلينج اوت. ملاحظات عندنا على البروموهكسين انه نفضل السموكرز احنا، باعتبار يكون مور ثيك، عندهم السبيوتم او مور فاسكس، وبالتالي البروموهكسين قد يكون هو انسب شيء لهم. وكذلك ملاحظة يعني هي نخليها في بالنا، هو مور سيف بالبريجنسي among all the expectorant والميوكوليتكس.
المور سيف بالبريجننسي هو البروموكسين. بعض شرابات القحة والكف برودكتس من نجي نقرأ المكونات الكونستيتيوينت نشوف موجود ثيوفيلين. حقيقة وجود الثيوفيلين لازم بعد نتجنب، احنا avoided prescribe this type of cough product as OTC. هنا بعد ما يبقى هو OTC من نشوف الثيوفيلين، وقلنا السبب لأنه الثيوفيلين هو علاج نارو ثيرابيوتيك اندكس، يعني ممكن أقل اكسترا دوز أو خطأ بالجرعة أو ياخذ البيشنت، خصوصا إذا كان تشايلد جرعة عالية راح تطلع السايد افكت المعروفة مال الثيوفيلين اللي هي يصير تكيكارديا بالبيتيشن. وبالتالي احنا اذا بيشنت مثلا عنده شورتنس اوف بريث قلنا هو ليش يخلون وياه ثيوفيلين؟ باعتبار يقول لك مرات يصير شورتنس اوف بريث او ديزنيا وذ ذا كف. احنا قلنا اذا عنده شورتنس اوف بريث او عنده ويزنج هنا يستوجب ريفيرال المفروض. واذا الطبيب يعني كتب هذا العلاج البيثيوفيلين فهو اوكي، نقدر احنا نعطيه كبرسكريبشن ميديكيشن. بعد اذا نشوف الكفو برودكتس او الكفو بريبريشن شنو ممكن المكونات الموجودة بيها، جاي نشوف ايضا سمباثوميمتيك يخلونا اللي هي اما سيدو افيدرين او الفينولفرين. ذن السمباثوميمتيك هن دي كونجستشن، يعني يشتغلن على الكونجستشن ويخففن الاحتقان. واحنا قلنا مرات الكف يعني الكولكشن اوف سيمتوم، يعني ما تجي وحدها تشوف البيشنت عنده كف وعنده كونجستشن، فممكن نختار له شراب انه حتى نعالج بنفس الوقت الكف ونعالج الكونجستشن من خلال نعطي دي كونجستشن. وايضا احنا قلنا ممكن هو يكون عنده شورتنس اوف بريث كذا، فهاي السمباثوموميتيك هي ايضا عندها برونكو دايليتر افكت. لكن بما انه السمباثوموميتيك هي elevated blood pressure وستيميوليت هارت، يعني تزيد الهارت ريت، وممكن تشتغل على البيتا 2 ريسبتر اللي هي بالبنكرياس بيتا سيل، وتخربط لنا وضعية الدايابيتس او الجلوكوز كنترول او امبير جلوكوز توليرنس، وبهذا قد هي التر دايابيتيك كنترول. لهذا السبب هن نت ريكومندد الى يعني فئة من البيشنت وايد ننتبه لها مهمة، اللي هم عندهم كوروناري ارتري ديزيز انجين ام اي، او عندهم هايبرتنشن دايابيتس او هايبر ثايروديزم، لانه ذول اصلا هم الهايبر ثايروديزم جاي يصير عندهم ستيميوليشن تو ذا هارت، يعني ما يصير انا نعطيه علاج اخر هم يسوي ستيميوليشن للهارت، هذا يعتبر مو صحيح. بعد شنو ممكن نشوف بالكفو برودكتس من مكونات؟ السيديتنج مثل ما قلنا السيديتنج انتي هيستامين، باعتبار افتهمنا ليش السيديتنج انه لانه عنده انتي توسيف افكت، النون سيديتنج ما عندها هذا الانتي توسيف افكت، فايضا نشوفها. ذن بما انه سيديتنج اذا احنا نعرف هاي تسوي سيديشن، وبهذا انه ممكن نتجنبهن ناس اذا مثل الدرايفر دول اللي يسوقون او حتى عمال البناء وغيرهم. وايضا بما انه افتهمنا انه ذني دايفين هايدرابين هن سيديتنج انتي هيستامين، فاحنا نعرف انه السيديتنج انتي هيستامين هي عندها انتي كولينيرجيك افكت او انتي كولينيرجيك سايد افكت، واحنا المفروض نعرفهن الانتي كولينيرجيك سايد افكت اللي هي دراي ماوث، urinary تنشن، constipation. ولهذا فهن نت ريكومندد اذا كان البيشنت عنده جلوكوما لانه يسوي بلورد فيجن، والانتيكولينرجيك سايد افكت يسوي بلورد فيجن ويزيد الانتراكولار بريشر يعني زي الضغط العين، او عنده بسبب اليورين ريتنشن. ايضا نت ريكومندد للبيشنت اللي عندهم بروستيت هايبرتروفي، يعني اذا يجينا مثلا البيشنت عنده بروستات او عنده جلوكوما اختار له السيرب اللي ما وياه يجي سيديتنج انتي هيستامين، ادور على الشراب اللي ما وياه سيديتنج انتي هيستامين. وكذلك اذا اجانا البيشنت مثلا عنده انجينا ام اي هايبرتنشن اجي اختار للسيرب ادور على السيرب اللي ما وياه سمباثوميمتيك. اوكي واضح.
بخصوص تشيلدرين مشكلة حقيقة. اكو فد ريستركشن معين على صرف هاي الأدوية اللي هسه شرحناها، الاكسبكترنت او الانتيتوسيف، باعتبار المبررات يعني منظمة الصحة العالمية والبروتوكولات والاف دي اي يقولون احنا الاطفال ذولا مشكلة. ذولا هواي يوقعون مثلا بالكولد فلو، وهواي يوقعون عندهم تصير حالات كف بالشهر، جوز مرة ومرتين، وهذا الشيء واضح يعني. يعني ما من المنطقي انا كل ساعة معرضة لهاي الادوية اللي هي اكسبكترين او الانتيتوسيف، بها كوداين، ممكن بها اكسروميثورفين. فلهذا خلوا فد ريستركشن، يعني قالوا هاي الادوية متى نعطي اذا كان الطفل اقل من 6 سنوات، نعالجه نحاول نركز على النون دراج ميجرز. اذا فيفر ممكن نعطي باراسيتامول، ايبوبروفين، ممكن نعطي هذا قلنا الجليسرول سيراب، السوائل، وهكذا نحاول نتجنب إذا كان هو أقل من 6 سنوات. والأسباب مثل ما جاي يشوفوها أنه متكررة فريكوينت، تصير عنده حالات الكولد، حالات الكاف. كذلك إذا صار اكسيدنتالي مثلا، سايد افكت تكون قوية. إذا مثلا شرب جرعة أعلى من اللازم اكسيدنتالي، قد تسوي له عنده بويزنينج وسايد افكت قوية. وكذلك إذا طلعت عنده السايد افكت هو يعني غير واعي أقل من 6 سنوات، مثلا صار عنده كونستيبيشن، بدأت تصير عنده شورتنس اوف بريث مثلا، قد يكون اخذ جرعة عالية من الكودايين، هو ما يقدر يعبر عن هذا الشيء بسهولة، مثلا يقول لك صار عندي ألم أو صار عندي كونستيبيشن. لهذا السبب هم يعني حددوا حاجز انه العمر اللي هو ال6 سنوات، age of the sick، هاي مهمة، انه under 6 years الطفل ما يستخدم اي من هاي ذكرناهن يعني الميديكيشنز. لهذا باختصار احنا شنو ممكن قلنا نعطيهم؟ فلويد مثلا اذا عنده فيفر، بروفين، ممكن سلاين دروب تكون مفيدة إليه أيضا سيف. إذا بالصيدليات المطبقين تشوفون أكو بيبي سلاين، هاي أيضا هي تخفف الكونجستشن إذا عنده الطفل، وهي تعتبر سيف ما بيها مشكلة. أو السيرب اللي هو يكون ديمولسنت بجليسرين ممكن، أو بليمون وهكذا، أو هوني. وإذا ما كان يعني ما صار امبروفمنت خلال 2 ويكس أو افتر 2 ويكس، هنا بعد الطفل لازم سي ذا دكتور. لهنا خلصت المحاضرة طلاب، شكرا جزيلا وكل التوفيق إن شاء الله.